السلام عليكم. نتمنى تكونوا مزيانين بخير عليكم ناشطين هانيين. المهم دابا بغيت نهضر في واحد السوجي اللي لا بلوبار ديالكم عندكم فيه مشكل. هو انه كيجي عند شي واحد يعني فيكم كيجي يقولك اخويا حنايا انا باغي ندفع الان في الدومين دانفورماتيك ولا الدومين دو كوميرس ولكن ملقيتش لا فورماسيون ديالي. واحد اخر كيقولك اخويا انا بغيت ندفع الدومين ديكونومي ولكن ملقيتش كاع لي فورماسيون كاملين. واحد اخر كيقولك ندفع ليكول يعني لي كلاس بريبا. واحد يقولك يعني ندفع لي كل واحد شنو يقولك. يقولك اخويا ما كنلقاوش لي فورماسيون ديالنا. واخا غادي نتفاهمو على واحد الحاجه. دابا اي واحد بغى يدفع ايكول ولا يونيفرسيتي بيبليك ولا اي انستيتيو بيبليك خصكم تعرفوا بانه ديك ليكول ولا ديك الانستيتيو ولا راه تابعه لواحد اليونيفرسيتي. يعني بحال تسهل على راسك. يعني دابا باغ اكزومبل بغيت واحد المدينه تقرا في واحد المدينه نتايا بحال هكا باغي تقرا في باغي ولا باغي تقرا في نونسي ولا في غامس ولا يعني في مارسيل ولا غادي تمشي تدخل للسيت ديال اليونيفرسيتي ديالها ومن تما غادي تبقى تشيرشي الفورماسيون ديالك. هذا هو الحل الساهل. المهم غادي نوريكم واحد لا ميثود اللي ساهله بزاف. يعني شنو هي خصكم شويه الصبر عليها وصافي. خصكم دير شويه ديال الوقت باش تفوتوا على كاع يعني كاع لي زونيفرسيتي وتلقاوها. يعني نتمنى تلقاو الفورماسيون اللي عجباتكم واللي راكم باغيينها. واللي ما لقاش يجي عندي بريفي ولا في كومونتير يقول لي اودي انا ما لقيتش هاد الدومين ديالي شنو هو ونلقاو له حل ندبروا له على لا ليست نتاع لي زيكول لي زونيفرسيتي الدومين ديالو اللي باغي يعني لونسيو نتا هما. علاش لا. بون باش نبداو اول حاجه باش تسهلوا على راسنا يعني غادي نجيو هنايا نكتبوا باغ اكزومبل ليست لي زونيفرسيتي ان فرانس. فوالا غادي يخرج لك كاع هادشي. داكوغ. هنايا باش تفهموا واحد الحاجه. هنايا كاين هاد السيت وكاين هذا هما اللي عاطين. غادي نشوفوا الفرق شنو هو. دابا هذا هاد السيت هذا فوالا شنو كيعطيك. كيعطيك لي ليست كاملين ديال كاع لي زونيفرسيتي. داكوغ. وكاين عاوتاني هاد السيت هذا فوالا هذا كيعطيك لا ليست تاع لي زونيفرسيتي بهم يعني بالنومبر ديال لي زيتيديون فرهم بلي دومين اللي كاينين. داكوغ. باغ اكزومبل هنا لونيفرسيتي دو بوردو فيها كتهز 10000 واحد في الدومين ديال السيونس اي تكنولوجي، 15600 في اللاتر، 14000 في الدغوا. هي هكا غادي. من هنا تقدروا تضربوا حسابكم عاوتاني نتوما تشوفوا لي زونيفرسيتي اللي كتهز بزاف يعني في الدومين ديالكم. فوالا. المهم كاع هادشي فوالا كاع هادو راهم دي زونيفرسيتي كاملين. هادو من هنا كتلقى يعني لي ريجيون هنايا لي فيل وهنا لو نون ديال دي زونيفرسيتي. كاع هادشي باغ اكزومبل هنايا فوالا كاع هادشي كامل. حنا باش غادي نتسناو غادي نمشيو نخدمو بالأخرى ولا غير بهاد خلينا غير في هاد السيت هذا. فوالا باغ اكزومبل غادي نمشيو هنايا يونيفرسيتي دو بوردو. انايا غادي نعطي اكزومبل باغ اكزومبل انايا الدومين ديالي لانفورماتيك بغيت نمشي نقلب على واحد يعني باغي نمشي ال ان ولا ال دو ولا ال 3 ولا ماستر ولا شي ايكول خصني نعرف شنو باغي ندير. واش باغي ندير دي يو تي ولا ليسونس بروفيسيونيل. فهمتو. غادي نمشي يعني باغ اكزومبل هنا لونيفرسيتي دو بوردو. فوالا غادي نمشي لي فورماسيون. فوالا غادي نجي هنا ندير كاين شي وحدين كيديرو هنايا اوفر دو فورماسيون كاين شي وحدين يديرو هنا شوازيغ اون فورماسيون كاين اللي يدير كومبوزون دو فورماسيون. فوالا غادي ندير هنا حنا شوازيغ اون فورماسيون. فوالا غادي نجيو نشوفو شنو حنا باغيين. غادي نديرو كونسلتي لو كاتالوج. فوالا هادشي اللي بغيت نشرح لكم هنا. شنو نتا راك باغي دير. فوالا هذا اللي نقول لكم. كاين اللي يبغي يدير دي يو تي. كاين اللي يبغي يدير فوالا هاد دي يو تي. كاين اللي يبغي يدير ليسونس ها ليسونس. كاين اللي يبغي يدير ليسونس بروفيسيونيل ها بروفيسيونيل. كاين اللي يبغي يدير ماستر ها الماستر. كاين عاوتاني اللي بغا اكزومبل يبغي يدير شي حاجه تاع لا سونتي ها هي. فهمتو. كاع هادشي كاين. غادي نجيو هنايا باغ اكزومبل انا بغي ندخل ال ان.
في الدومين دانفورماتيك غادي نجي هنايا الان راه تابع ليسونس، فوالا ليسونس. غادي نجي هنايا غادي ندخل كاع هنايا باغ اكزومبل نشوف اون جينيرال ندير ريشيرشي. هنا في ريشيرشي فوالا غتخرج لك ليسونس في الدغوا سيونس بوليتيك، في ليكونومي، في سيونس دو لونغ، في سيونس اي تكنولوجي. فوالا انا عندي لانفورماتيك تابعة لسيونس اي تكنولوجي. هنايا هاهي فوالا غادي نجيو هنايا هاهي انفورماتيك. فوالا غادي نجيو هنايا عاوتاني غادي نقراو هنايا فوالا مونسيون انفورماتيك ديسبلين انفورماتيك فورماسيون كونتيني فورماسيون انيسيال. نورمالمون خصكم بعدا ديروها ببالكم، خصكم نتوما ضروري فورماسيون انيسيال باش تدخل. فورماسيون انيسيال يعني هي اللي كتحضر فيها tous les jours يعني تحضر فيها يعني بلا باز. كاين لالتيرنونس وكاين هادي. هنا الكومبوزون لونيفرسيتي هذيك لانفورماسيون كومبيس تالونت. هاد كومبيس تالونت هذا كنت ديجا تفعلتو انا العام اللي فات. ها هي يعني طالونت جاي بحال واحد الفيلاج حدا بوغدو، تما فين كاين هنا فين تقراو هاد لا ليسونس ديالكم. يعني هنا كيعطوك يعني علاش قلت لكم كلشي تابع لواحد لونيفرسيتي، يعني من هنا تنطلقوا، من هنا تعرفوا لادريس فين تقراو، من هنا تعرفوا كلشي. هنا كيديروا واحد الشرح مبسط نتاع لا ليسونس. فوالا هنا الباركور. فوالا هادشي اللي بغيت نشرح. كاين اللي يقول لك باغي ندير باركور غير انفورماتيك بوحدو، فوالا ها باركور انفورماتيك. كاين اللي بغا يقول لك ندير ماتيماتيك انفورماتيك، فوالا ماتيماتيك انفورماتيك يعني كامل كيما كتشوف. غادي نرجعو لواحد الحاجة، ها هو هنا كيقول لك الان فين غتوصلك. بحال باغ اكزومبل نبغي ندخل انفورماتيك النهار الاول غادي نقرا الان، غادي نقرا فيه الماتيماتيك ولا انفورماتيك. الال دو غادي نختار يا اما نقرا انفورماتيك بوحدها يا اما نقرا ماتيماتيك انفورماتيك. هنايا في ال 3 ثاني ندير سبيسياليتي. كاين ليسونس بروفيسيونيل حتى هي فيها تقدر تلقى فيها ديفلوبمون انفورماتيك، كاين تلقى فيها انفورماتيك، كاين تلقى المياج يعني هي الميثود انفورماتيك ابليكي على جيستيون دي زونتربريز، كاين تلقى ماتيماتيك انفورماتيك، كاين تلقى ثاني باركور انجينيوري يعني تقدر تدخل ليكول دانجينيور بها. هادشي اللي منطبق على كلشي يعني كاع لي فورماسيون وكلشي. هنا كيجي يقول لك باغ اكزومبل هنا اورغانيزاسيون يعني تاع القرايه يعني لي كور واش غتقرا. اللي بغى يدير باركور انفورماتيك بوحدو فوالا هذا شنو غتقرا في العام الاول يعني تقرا الفيزيك والماطو والانفورماتيك مخلطه. فوالا الاس 1 اس 2 فوالا غادي تجي هنايا عاوتاني نتا هابط هادو كاملين نتا هابط هادو كاملين دي فورماسيون دو شوا. ها الاس 2 فوالا ها الاس 3 شنو تقرا اس 3 هنا بداو يتعمقوا في الانفورماتيك. فوالا يعني كل ما تزيد نتا هو نتا تحمق يعني على حسب الفورماسيون اللي تختار. هادشي فهمت عليكم. غادي نجيو هنا لي ديبوشي. ديبوشي يعني كيقولك يعني بورسويت ديتود ولا يعني شنو بغيت تكمل ال 3 شنو بغيت تخدم. بغيت تكمل ليتود ها هو يديك الماستر كدا كدا ويديك الماستر عاوتاني انفورماتيك. الديبوشي عاوتاني شنو غتخرج الا بغيت تكمل ال 3 وبغيت تخدم فوالا عاوتاني شنو غتخدم في لي دومين اللي تخدم فيها. هنا كيقولك لا ديميسيون هادي هي اللي ركزوا عليها مزيان، هي لادميسيون. لادميسيون غادي تقراها مزيان. راه كاين شي وحدين كيقولك باغ اكزومبل واحد عنده ديبلوم تاع ليسطا وباغي يدفع، كاين شي وحدين هنا يقولك اودي نو ناكسبتون با دي ديبلوم دو تي اس. يعني دو تي اس هو ديك ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي كيكونوا كاتبينه غير باش تحطو راسكم منه. باغ اكزومبل هنا كيقولك باش تدخل لاكسي بروميير اني كدا كدا عندي ديبلوم فرونسي بكالوريا سانتيفيك دو بريفيرونس. فوالا هنا لاكسي عطاني اون دوزيام اني او كدا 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 تشتي خصك تكون قاري كاع هادشي. هنا عطيني ديبلوم كونسايي كيقولك دي اي تي بي تي اس. هنا عطيني لاكسي اون تخوازيام اني ها لي ديبلوم عطاني كونساي دي اي تي. فوالا دي اي تي تاني لا دوموند دادميسيون كدا سي في اون لين كاع هادشي كيما قلنا باش تلقى لا فورماسيون ديالك. هذه هي الطريقة اللي ساهلة أنا جاتني ساهلة بالنسبة ليا ويعني باش تعرفوا يعني فراكو غاديين تعرفوا يعني لي فورماسيون بالضبط تعرفوا يعني ليكول فين غادي تقراو بالضبط. يعني كيما قلت لكم راه كلشي تابع للونيفرسيتي يعني اون فوا تلقى اليونيفرسيتي راك باغيها اون فوا تشارجي على كلشي صافي. هادشي اللي يسهلك الامور. انا هاد اللقطة درتها العام اللي فات وصدقت لي بقيت غير من هنا نكلاسي لي زونيفرسيتي. المهم هاد لا ميثود اللي وريتها لكم ونتمنى
كيما نقولو نتمنى تسهل عليكم الأمور بزاف و تعاونكم عاوتاني. ما سبقلكمش داك السيت خدمة عاوتاني بهاد السيت هذا. هاد السيت هذا عاوتاني غادي يديك كيما نقولو غادي شنو هي هاد السيت فاش يتقلك غادي يديك عاوتاني لباج أخرى ومن الباج الأخرى غادي تمشي عاوتاني فوالا. هادي عاوتاني مارسيل نفس لا ميطود عاوتاني تجي هنايا فورماسيون عاوتاني هاهي لكم اوفر فورماسيون تدخل عاوتاني تختار لي عجباتك فوالا. هاهي ريشيرش انفورماسيون كلشي من هنا ينطلقو على دي دي يعني لي بغيتي سيكل بريباراتوار فهمتو. هادي هي الطريقة الساهلة وهادي هي لي تبعتها من بعد وصدقتني ونتمنى تشدو يعني هاد الشي هذا يعني نتمنى نكون ساعدتكم بعدا شوية في هاديك البروبليم لي كان عندكم ايوا. ان شاء الله حتى لشي فيديو اخر نشرح فيه عاوتاني حاجة اخرى وتهلا لي فراسكم شكرا.